السلام عليكم، مساء الخير. أنا كنت ناعس مريض وفقت دابا، وفقت باش نهضر معكم وباش نقول لكم بأن فيقني ولدي وخبرني بواحد الخبر خايب بزاف. فيقني وقال لي: ودي راه أبابا، هاد الحلقة اللي دوزتو اليوم ديال ولد المضاربي اللي درتي اليوم فيها واحد الخطأ فادح. هاد الخطأ أنه قلت شي كلام. أولا هاد الحلقة هادي داز عليها واحد 10 سنين، داز عليها هاد الحلقة اللي قلت اليوم 10 سنوات تقريبا. أنا نسيتها، والله إلا نسيت هذيك الجريمة، نسيتها وخدمت فيها ونسيتها. ولكن اللي فكرني فيها هو واحد صاحبي عميد الشرطة اللي سميتو دريس المليكي، الله يشافيه، راه مريض حتى هو بحالي. فكرني فيها وسردها لي تماما كما خدمناها. وانا في هذا النهار هذه راه سبقت قلتها، خدمت جوج حلقات متابعين، وخدمت واحد البونيس اللي غيدار نهار الحد باش نريح شويه، قلت نعطي شوية د l'attaque باش نريح. ولكن لما كنت نصدت هذه الحلقة هذه انا كنت مولاي وسلام واش في الدنيا خاوية تما على كوفيد، وانا غلطت وقلت تعرفوا دابا هاد الحلقة وقعت وكوفيد والحوانت سادين في كوفيد وكذا وكذا، وغلطت. ما كانش من الطاقم اللي نبهني ولا كذا كذا، الا واحد الولد كان جالس حتى كملت الحلقة وقال لي: ودي راك غلطتي في هاد القضية، راك دخلتي كوفيد في الحلقة، وداز 10 سنين ما كان لا كوفيد لا والو، غلطتي ودخلتي هادشي. وقلت لذاك السيد اللي مكلف بالتصوير، قلت له: ودي شوف راه وقع مشكل، واش سمعتو ولا ما سمعتوش؟ نتوما حتى واحد فيكم ما تيعاوني والو، غير مجمعين تما واحد العدد ديال الناس في هاد الحدث 24، ما عرفتش انا النهار ولا ما عرفتش، هاد الموظفين كاملين كاينين او جوج الناس. دابا لقيت فيها تقريبا واحد 34 قال لك ديال الناس، والله ما كنت عارف انا عندهم هاد الناس كاملين. قلت لهم حتى واحد فيكم ما نبهني، ووقفنا الحلقة. وقال لي، قلت لذاك ال caméraman عاود صلح هاد الشيء هذا، وقال لي واخا راه صلحته وصافي كلشي داز. مع ان هاد ال caméraman دار بزاف الاغلاط، هو اللي كان تيدير المشاكل ديال الصوت، هو اللي كان تيدير المشاكل ديال الاناره. ما عرفتو انا منين جا، جاب واحد ال CV عطاه لهم وخدموه وجراو على واحد خينا كان professionnel، ما عندي لقيت عمري لقيت معاه مشاكل. وهاد السيد ما عرفت واش جا جابوه ولا جابوه باش يحطمني وباش يخسرني، يمكن مدفوع من شي جهة الله اعلم. وقلت لي حيد هاد الكلمة هذه، قال لي واخا، وفي الاخر ما حيدهاش، ما حيدهاش وخرجها. الان انا غنتوقف، باقي شي حلقات غيدوزو ديالي ما كاين باس، ولكن غنتوقف من حدث 24 حتى نشوف مع هاد الادارة ديالهم مع المدير ديالهم، ونشوف واش غادي يحلوا هاد المشاكل الادارية والتقنية ولا ما غيحلوها شيء. الا ما كان شي حل انا غنتوقف، والعقد اللي عندي بيني وبينهم غيتوقف، وانا عارف كيفاش غنوقفو، كاين القانون وكاين كل شيء باش غنوقفو. وانا خدمت ودرت مجهودي وضربت التماره حتى وصلوا للمليون، ولكن هاد الناس ما قدروني شيء وما عطاونيش الحق ديالي، وهاد الناس ما فهمتهم شيء انا باش يرتكبوا بحال هاد الاغلاط. ماشي غير هاد الاغلاط، راكم شفتوا الاغلاط اللي عشنا فيها ديال الصوت الاناره، الصوت الاناره، الصوت الاناره، تشوفوا على عينيكم على عينيكم على عينيكم. انا عييت عييت عييت. دابا انا نط من الفراش، فيقني ولدي وانا مريض وناعس عيان، وغنقول لكم بانه الجمهور العزيز غتصبروا معايا، غنتوقف تندير حل مع هاد الناس، ما غنزيدش شي، تندير حل مع هاد الناس، حل نهائي نهائي. وداك السيد تحمل مسؤوليته، داك ال caméraman اللي ما قامش بالواجب ديالو. وشكرا جزيلا واستسمح.